استمع يا الله صلاتي، وإصغي إلى طلبتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك، عندما ضجر قلبي على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي. أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظنه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي. فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا،
وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقه وفي جميع الأمم خلاصه. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهل لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلين لي نعما نعما، وليبتهجوا بك جميع الذين يلتمسون، وليكون في كل حين محب خلاصا. فليتعظم الرب، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطي. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات، ملكي وإلهي، طوبى لكل الساكنين في بيتك يا رب، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء، في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي
أنصت يا إله يعقوب وأنظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالحق. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليك. رديت يا رب على أرضاك، رددت سبي يعقوب، غفرت أسام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخطي غضبك. ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا، هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقديسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع من يسكن فيه. لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه، ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرقا، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمام يسلك ويطى في طريق خطواته. هللويا. أميل يا رب أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا، احفظ نفسي لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكين عليك، ارحمني يا رب لأني
إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وأصغي إلى صوت تضرعي في يوم شدتي، إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم يأتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك أنت عظيم وصانع العجائب. أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك، فأسلك في حقك، وليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم إن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طالبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله، أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك، وخلص ابن أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضي فيغزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيونا، أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك، يستجيب لك الرب في يوم شدتك، ينصرك اسم إله يعقوب، يرسل لك عونا من قدسه، ومن صهيونا يعضدك، يذكر جميع ذبائحك، ويستثمن محرقاتك. يعطيك الرب حسب قلبك، ويتمم
كل مشورتي، نعترف لك يا رب بخلاصك وباسم الرب إلهنا ننمو. يكمل الرب كل سؤالي، الآن علمت أن الرب قد خلص مسيحه واستجاب له من سماء قدسه بجبروت خلاص يمينه. هؤلاء بمركبات وهؤلاء بخيل، ونحن باسم الرب إلهنا ننمو. هم عصروا وسقطوا ونحن قمنا وانتصبنا. يا رب خلص ملكك واستجب لنا يوم ندعوك. الرب يرعاني فلا يعوزني شيء، في مراع خضرا يسكنني، إلى ماء الراحة يوردني، يرد نفسي يهدني إلى سبل البر. من أجل اسمه إن سلكت في وسط ظلال الموت فلا أخاف شرا، لأنك أنت معي. عصاك وعكازكما يعزيانني. هيات قدامي مائدة تجاه مضايقي، مسحت بالزيت رأسي وكاساك روتني بقوة، ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي. ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام. للرب الأرض وملؤها، المسكونة وجميع الساكنين فيها. هو على البحار أسس وعلى الأنهار هيا. من يصعد إلى جبل الرب أو من يقوم في موضع قدسه؟ الطاهر اليدين النقي القلب، الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحلف بالغش، هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه. هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية، فيدخل ملك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ الرب العزيز القدير.
الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية، فيدخل مالك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات. هذا هو مالك فإني بدعتي سلكت، وعلى الرب توكلت، فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نق قلبي وكل يدي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك. لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف ناموسا، لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمذبحك يا رب، لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك. يا رب إني أحببت جمال بيتك وموضعي مسكن مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي، الذين في أيديهما الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، انقذني وارحمني، لأن رجلي وقفات في الاستقامة في الجماعات. أباركك يا رب. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، وأسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعان. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض، الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، مثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفر، الرب يزلزل برية قادش. صوت الرب يولد الأيائل
ويكشف الغبات، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمال. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكان إلى الأبان. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجبة. رتلوا للرب يا جميع قدسي، واعترفوا لذكري قدسي، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. في العشاء يحل البكاء، وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع، أية منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم؟ هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع الودعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول
كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها، فإن عيني الرب على الصدقين وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم. وجه الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم، ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده، ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سريري وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني، اشف نفسي لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويباد اسمه؟ الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء، وقلبه يضمر له شرا. ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي، تهامس علي جميع أعدائي.
وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوه علي. قالوا ألا يعود الراكضا أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وصفت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني لأن عدوي لن يسر بي، أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني لأن عدوي لن يسر بي، أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الآباء. احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخلوا إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالكسار يا الله إلهي. لماذا أنت حزينة يا نفسي ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له، خلاص وجهي هو إلهي. كلام صالح إني أخبر الملك بأفعالي، لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الدهر. تقلّد سيفك على فخذك أيها القوي، جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك. نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار.
الشعوب تحتاك يسقطونا. كرسيك يا الله إلى دهر الدهور قضي بالاستقامة، هو قضي بملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إليك بزيت البهجة، أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة طيب ثيابك من قصور العاج التي أبهجت بنات الملوك في تكريمك. قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي سمعك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين، وله تسجد بنات صورة بالهدايا، ويترجى وجه أغنياء شعب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملة بأطراف موشاة بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة. تدخل إلى الملك عذارى في إسرها، جميع قارباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلنا إلى هيكل الملك، ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض، ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل. من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر وإلى دهر دهوري كلها. وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض، وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله، لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع. يعين الله وجهها اضطربات الأمم وماجت الممالك، أبدى صوته فتزلزلات الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب.
هلموا فانظروا أعمال الرّبّ التي جعلها آيات على الأرض، الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قيسهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفع بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا إله يعقوب هو. صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرؤوف إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم، اندموا عليه في مضاجعكم، اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات، قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا لقلبي أوفرا من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. كلماتي واسمع صراخي، اصغي الى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، وبالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الاسم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعلي الاسم، وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يرزي له الرام. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم
حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب. وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد يسرنا وتحل فيهم، ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت باركت الصديق يا رب، كما بترس المسرة كللتنا. هللويا. يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظام جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والرضعان. هيأت سبحا من أجل أعدائك لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال أصابعك، القمر والنجوم أنت أسستها،
من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة، توجته وعلى أعمالي يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلم كل واحد مع قريبي بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستاصل الرب جميع الشفاه الغاشة، واللسان الناطق بالعزائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض، قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الظهر. المنافقون حولنا يمشون، مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر. تنساني إلى الانقضاء، حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المنشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنير عيني لئلا أنام نوم الموت، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون، إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك
توكلت، يبتهج قلبي بخلاصك. أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدس. السالك بالعيب في الطريق الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه. فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب. الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت. قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائب لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كسرات أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر. لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب ونصيب مراسي وكاسي، أنت الذي ترد إلي مراسي. حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن مراسي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء. لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك. البهجة في يمينك إلى الانقضاء. Hey.
يحدثوا بمجد الله والفلكوا يخبروا بعمال يديه يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونا بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا شهوات قلبه مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن وأحلى من العسل والشهد عبداك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب طهرني ومن الغرباء احفظ عبدك حتى لا يتسلطون علي حينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي هللويا إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي ابعدوا عني جميعا الذين يصنعون الإثم باطلا اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النار كله
اذكر يا رب رأفتك ومراحمك لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده، وشهاداته من أجل اسمك يا رب. اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها؟ نفسه في الخيرات تثبت، ونسله يارث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كسروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وساقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس.
لأنه أخفاني في خيمتي في يوم شدتي، سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني، والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي. طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي، فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضبك عبدك. كن لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقا واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقيا، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلما، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. هللويا. يا الله إلهي إليك أبكر، عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أصدق